مسك الثالث، ان شاء الله الثالثة تكون ثابتة. الله يبارك فيك. Hi، كيفك؟ الحمد لله. مرحبا، تفضل. Okay، بتحوسوا الكش هذا القدم. وليك الساعة تسمي البرنامج أطلق الدجاجة الوالية لا تبيض وتعافية مش هو معقع العصافير ولا مزورة. يلا عيد ميلاد سعيد حسن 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 joyeux anniversaire joyeux anniversaire. واخا غمق علينا ما كاينش هذا. اولا خدو منا الطريق، خدو من الراي الاولو ديالنا، الراي الاول ديالنا، وهو عطاهم واحد من الراي ديالو. انت مش تقرا جي معقول خاصنا نشوفو الراي. الراي كلمات زوينين. علاش ملي كيقول مثلا الشاعر الكبير سلطان الطرب الشاب بلال لما كيقول جيت par hasard، جيت par hasard، par hasard ما فيها والو، جيت par hasard ولقيتها في البار. البار تاع شي حاجة راه اللي ما كيمشيش البار اليوم اللي ماشي normal، باش نتفاهم. غلط منين جيت؟ لا ديالي انا اللي جيت معطلنا، فهمتي؟ جيت معطل صاحبي عندك ليا الساطره مشيت فيها انا عادي. جيت par hasard ولقيتها في البار وعندها صاحبي يما هاجم في خاطر الناس ديال امستردام وهولندا جميعا جميعا. تحياتي. ولهذا اليوم انا غندير لكم واحد الاغنية في خاطر الجالية المغربية اينما كنتم في العالم راكم كتشرفوا.